مرحبا واهلا وسهلا بفقرة اليوم من كيف تحصل على نتائج مثالية في البيت مع بوش. في شيء انا واثق انه يصير مع كل واحد فينا وقت الغسيل. دائما نحاول نقدر الكمية المناسبة من المنظف لكل غسلة. احيانا نستخدم كمية مبالغ فيها من المنظف، واحيانا الكمية اقل من اللازم. من الطبيعي تكون النتائج غير مرضية. بس تقنية ايدوس راح تساعدكم من خلال مستشعراتها المدمجة، وراح تقيس كمية الحمولة في الاسطوانة وتختار الجرعة المثالية المناسبة لكل غسلة تلقائياً. الغسالات العادية الغير مزودة بتقنية ايدوس يمكن انها ما تقدر تزيل البقع اذا ما تم استخدام كمية كافية من المنظف، واذا تم استخدام كمية كبيرة من المنظف تلقائياً راح تزيد دورة الغسيل من استهلاك الماء والطاقة، وبالتالي زيادة في المصروف وتأثر على البيئة. من أهم المميزات التقنية الذكية تقدر أنها تستشعر درجة الاتساخ وتقيس الماء العسر في البيت، وبالتالي تختار الكمية المناسبة من المنظف مع البرنامج الاختياري. وغسالات ايدوس تقدر أنها تستشعر نوع الأقمشة المصنوعة منها ملابسكم، يعني راح تحصلون على نتائج مثالية مع كل أنواع الأقمشة. دائما في تحديات كثيرة وكبيرة مع الغسيل، بس بفضل غسالات ايدوس من بوش المضمونة 10 سنوات على المحرك معظم هالتحديات راح تختفي تماما، وراح تستمتعون براحة البال وانتم في البيت. وفي النهاية وجوابا على سؤالكم ليش نختار غسالات ايدوس من بوش، الجواب صار عندكم.